ما الذي قد يدفعك للبكاء ليلا أكثر منه نهارا؟ ألا تعلم أن السكون والهدوء قد خلقوا لليل، في حين أنك تهدر تلك النعم بضجيج بكائك وفوضى أفكارك اللامتناهية في عالم فاني؟ ولكني أعلم، لم يجدوا صوتك متسعا بين زحام المسرفين في الكلام، فاختلطت عليك جل المعطيات في جموع الأفكار الضوضائية، وهربت بك وبكلك لسواد الدجى، علك ترى بخيوط أفكارك نورا يثقب سقيفة الليل، لتحجز مقعدك مبكرا على رصيف النهار، وتحمل بعضا من ضجيجك وتلقي به بعيدا عن طريق عودتك.